exercice 3 série 1 ياك طول بالك قلنا résoudre les équations. انت معايا يحيى الله يرضي عليك حتى داكشي وقت ما قال لك résoudre l'équation خصنا نديرو قلنا اس في الاخر ياك هادشي قلنا. اسمع اش نقول الا عندي ln ايكالا ln ايكيفالون الا لقيت ln تتسوى ln ما كاين قلنا هنا لا ضرب لا موان لا والو و ln ما فيهاش بويسونس تنحيد ln بحال قلنا تنحيد هاد ln مع هاد ln وتيبقى لنا x ايكالا 3 واخا هادشي اللي قلت ماشي صحيح هكا ولكن المهم تناخذ داكشي كاين في وسط ln ماشي مشكل صافي جاوبت مازال خصني ندير اس الا قال لك ريزودغ ليكواسيون خصني ندير اس الا ماكش ريزودغ ليكواسيون ديك الساعه درتيها ما درتيهاش ماشي مشكل 2 دوزيام اش قال لك من الافضل ديرها الا قال لك ريزودغ لا خصك ديرها ماشي من الافضل لا من الافضل ما ديرهاش 2 ln 2 5 ورتي البال بلا عندنا ln ايكال واش عندنا ln تتسوى ln لا لا. كتسوى شي حاجه مضروبه عندنا ln تتسوى شي عدد مضروب في ln دونك ايكيفالون اش غادي نجي ندير خصني نردها ln تتسوى ln حنا عندنا اون بروبريتي اش تقول لنا لنا ln الى عندنا n ln a ايكال ln ديال a بويسونس n دونك هاد لا فورم نقدر نكتبها على شكل ln كاين ولا لا دونك هادشي ايكيفالون ln x وما تحرقش المراحل غتغلط ln 5 puissance 2 équivalent دابا علاش رجعت لا سيتوياسيون فاش كنت قبل رتو البال باين صافي باش نسول x égale 5 puissance 2 اللي هي 25 جاوبت باقي كندير اس علاش حيت قالنا ريزودغ ليكواسيون صافي يبقى معنا هنا نمشيو دقه صافي باش حتى خصك تفكر فيهم واحد شويه واخا رتبها لا تخوازيام اش قالنا ln ديال x moins 1 égale 0 هنايا كاين دو فاصون باش نخدموها غير انا غادي نخدم بلا فاصون اخرى نقدر نحولوها ln دو 1 ولكن ما نخدمش هكاك حيت غادي ندوزو لواحد ليطاب تشوفوا ردوا البال الا عندنا ln égale نومبر الا عندي ln ماشي شي حاجه نضربها في ln égale نومبر ايكيفالون حيت ln وما عنديش ln هنا سمعتينا وما عنديش ln هنا x moins 1 égale e تندير بيسونس هذا العدد شتيه اي حاجه بيسونس صغيره واحد هي واحد صافي هذا بيولي بيسونس انا سددتها بالالات ها واش تو تاكوك صحيح ماشي خطا غير في هذيك السيتواسيون اللي صحيح علاش نخدموا بهذاك علاش لا حيت علاش هادي تاخذها اون جينيرال وقت ما عندك الان تسوى نومبر حيت الان تندير او وحتى هذاك الكا بارتيكولير ديال 0 ايكال الان دو 1 حتى هو تيتضمس في وسطها دونك ما محتاجوش نديرو بزاف ديال لي كا صافي وهنايا x moins 1 égale à e puissance 0 اي عدد puissance 0 à part 0 هو 1 وهذه المعادله تعرفوا نحلوها بغيت تي موان 1 جا الاخرى بغيت لنا x égale 2 اللي هي s 2 صافي لا كاتريام انا غنقادها واخا قلت لكم نتوما ما تقادوهاش هنا بغينا نهضروا على علاش خص يكون الدومين ديال الديفينيسيون ديال اون ايكواسيون صافي رتبها عندنا ln ديال 2x égale ln x moins 3 وقال لك x appartient l'intervalle 3 plus l'infini غلطت تما انا فاش كتبتها ماشي 0 plus l'infini صافي غير مع الزربه هذاك الشيء علاش كانت 3 plus l'infini دونك صافي واضح رطول على فاكم معايا مزيان في هذا خلي شوفوا هنا عندنا ln تسوى ln دونك ما كاين حتى مشكل بنحيد ln بناخذ داكشي اللي في وسط ln ياك بدر ايكيفالون 2x égale x moins 3 هادشي بسيط تيبان مزيان مليح 2x بنجيب x الجهه الاخرى moins x égale moins 3 2x moins x هي شحال يا x عندنا جوج الحاجات نقص منهم نفس الحاجه بقات عندنا واحد من ديك الحاجه اللي هو x égale moins 3 اش هو المشكل عندنا قلنا x appartient 3 plus l'infini واش moins 3 نجيو رسم المستقيم ها هو ها 3 ها بلس انفيني موان 3 فين كاينه هنا واش كاينه هنا يعني ما يمكنش دونك ان با سوليوشن هادشي الا جينا تنشوفوا ابارامون الا ما تيبان لنا انه اكس خصو يكون هنا ماشي حنا تنفكروا تفكير عادي قلنا ودي اكس خصو يكون هنا ما لقيناهش هنايا الا بغينا نفهموا اكثر وهادشي هو اللي تيهمني في هاد لا سيتوياسيون طول البال كما قلتي واحد اللقطه قلتي قبيله ما تيكونش فيها نومبر
سالب. سالب. قبل من هذا اشنو هي ريزودر اون ايكواسيون؟ هي خصني نلقى واحد العدد الا عوضته في اكس هنا وهنا، خصني نلقى الين ديال هادشي اللي بيخرج ليا تيساوي الين ديال هادشي اللي بيخرج ليا. ياك هادشي اللي قلنا. دونك خصنا نلقاو الين ديال 2 فوا موان 3 ايكال الين ديال موان 3 موان 3. ليش بغات تعطينا هي الين ديال موان 6 لا رتو البال تتسوى الين ديال موان 6. نورمالمون راه هادشي الا جينا نشوفو راه مزيان، الين ديال موان 6 تسوى الين ديال موان 6، ولكن فين هو المشكل؟ هو داكشي اللي قلت صراحه ما يمكنش هنا يكون نيجاتيف. دونك هادي ما عمر غادي يكون عندها سوليسيون. صافي تاكتيكانو راه كيريمي. نقول الوغ ان با سوليسيون. شوف هذيك ان با سوليسيون ها هي اوبلا تيتسمى لونسومبل فيد. دابا لونسومبل فيد يعني لي سوليسيون والو ما كاينينش. يعني هادي ما عمر هاد شو ما عمر الين ديال 2 اكس غتسوى لنا الين ديال اكس موان 3، واخا تجرب كاع العدد اللي تطيح لك على بالك. اخر مره شوف جرب اللي بغيتي، ما عمر هادي غادي تقادو. فهمنا؟ دوزو لا سانكيام. لا سانكيام اش فيها؟ هادو هما اللي دابا اللي قالك بدرس ساهلين حكار طاح قصيه التمارين. انا خليتي يقول لي انا حكرت نحكر للتلاميذ، انت تحكرنا للتمارين. شوف ردوا البال هنايا، كاين شي واحد يسمع مرة حكرتي فرحوا. شوف المهم صافي شوفوا هنايا ان الين ايكالا نومبر. انا بغيت نحيد الين، خصني بغيت لاكسل داكشي اللي كاين في وسط الين. اييه اش تندير؟ قلنا تنحيدو الين اش خدينا اكس ايكال او شوف بويسونس 2. حيدنا الين اش خدينا داكشي في وسط الين اكس. اون فوا نحيد الين، ولكن لا كونديسيون باش نحيد الين ماشي غير تجي وحيد. ردوا البال شوف هذا ماشي غير يجي وحيد الين، خص قلنا الين تتسوى نومبر او لا الين تتسوى الين. في هاد لا سيتياسيون الين تتسوى نومبر. ها هو الين تتسوى نومبر، حيد الين اش تندير؟ تندير او، ولي داك النومبر وهاد لو نومبر تيولي هو لا بويسونس عندي. صافي شنو هو اس؟ اش ندير في اس؟ او بويسونس 2. او بويسونس 2 عدد او قلنا تقريبا تيساوي 2.71 نضرب في نفسه هي او فوا او. صافي بحال قلتو بي ولا صافي. و او بويسونس اي عدد الي بوزيتيف. قريناها في الاكسبونونسيال في لا كلاس. واش باقي بغيتي؟ بغيت تخرج عليها؟ يلا 6 شوف معايا. بويسونس موان 1000 او بويسونس موان 1000 بتحطها هي او بويسونس موان 1000 بوزيتيف. بوزيتيف دائما. دير او بويسونس موان شحال ما بغيتي. صافي الين 2 اكس شوف هنا بحال الين 2 اكس ايكال 1 بحال باشكم تشوفوا هي لي ديفيرونت سيتوياسيون. انا مضروبه في ما كاين لا الين ما مضروبه في والو. 2 اكس ايكال او 2 اكس ايكال بين هنا شي درنا ياك. لا قلت لها باقي يجيب الماكله. 2 اكس ايكال او بويسونس 1. شنو او بويسونس 1؟ هي او 3 اس 1 هي 3، 4 اس 1 هي 4. صافي 4 اس 1 هي صافي. فهمت ايكيفالون. ردوا البال هنا تنحل المعادله عاديه اكس ايكال او. هنا كاين الضربه المصيبه. راه قلت لك الين مضروبه. لا الا ما مضروبه شتي اللي مضروبه ملي كنتي تهضر هادي. صافي وبنا نديرو اس او سور 2. صافي نمشيو لزيبن. شوفوا معايا هاد 7. شوفوا هنا الله يرحم باكم، هنا غادي يبان اللعب، غادي تبان على حقيقتكم. الين لا تهضروا معاه عارفين هنا. شوفوا معايا هنا اش قلنا. بغينا نحلوا هاد المعادله خصنا الين ايكالا نومبر او لا الين ايكالا الين ياك. رتب عليها. شوف اش خصني ندير هنا. اول حاجه 3 قسمه كتولي ضرب. نحولوا هذه على هضره كيفاش قبل انا ما نحيدش الين هي تتبان لي اتوميك. غادي خصني ندير الين اكس سور 3 خصني نعزل الين موان 4. نسيتو هادشي. عندنا الين اكس موان 3 اكس سور 3 لا هادشي خطا. ها اللي قالت ياك الين ايكالا نومبر. ما عندناش الين ايكالا نومبر، عندنا الين بلس نومبر ايكالا نومبر. بان لكم لا ديفيرونس. مزيان داكشي. حتى ليكسبونسيون تاخذو بلا ميم فاسون
واش مفهوم هادشي حتى لهنا؟ واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ ممدوح ماشي سير، واش فهمتي؟ لا باينه جيت هذيك فوالا باش نعزلو، علاش درنا باش نعزلو الين؟ اش بغا تعطينا دابا؟ غنحيد الين، الين ايكال نومبر، دونك اكس سور 3 ايكال E puissance moins 4. ايكيفالون اكس ايكال عندنا اكس سور 3 دونك قسمه مثلا 3 E puissance. مشات الين، مشات الين درنا او شفتها؟ بلاتي نعاود بلاتي. شوف عندنا الين ايكال نومبر، حنا علاش نقلبوا على بوتيت اكس؟ دونك خصنا نحيدو بوتيت اكس من وسط الين، هو لاصقه مع اكس على 3، دونك باش نشد اكس على 3 حيدت الين درت ايكال تندير او في الجهه الاخرى، ها هي بويسونس موان 4 عندنا اكس سور 3 دونك 3 اللي بغات تمشي الجهه الاخرى جبات لي برودوي 3 او x égale 3 e puissance moins 4 وخصني ندير اس l'ensemble des solutions 3 صافي صافي هذا بحال هكا يلا قد دويت باش ندوزو لحاجه اخرى ريفيزيون قلنا ويتا شنو هي قلنا هي ln x moins 1 moins 2 égale à 0 équivalent قلنا اش خصنا نعزلو ln صافي بركه égale à 2 équivalent x moins 1 égale à e puissance 2 équivalent x égale à e puissance 2 plus 1 وقلنا s هو خير صافي لا بركه قلنا 9 هي اش ln au carré x moins 3 ln x égale à 0 عندي ln fois ln بحال كيما درنا الاكس باش غادي نعملو دروكا باش غنعملو ln x فاكتور ln x moins 3 عرفتي كي درنا هي ولا لا خدينا ln عندنا جوج ديال ln فوا ln دو فوا هاد بيسونس 2 هاي خدينا الاولى خدينا ln بقات moins 3 ايكي مفهومه يحيى هادي الين الاولى وهادي الين الثانيه. ها الى عاودنا نشرنا باش عطينا ln فوا ln ناقص 3 ln ln فوا ln هي ln او كاري اكس فهمتها فهمتي ولا ما فهمتيش كانت عندنا الين وسي 2. واش بان لك انه ممكن نعملو بالين حيت معاوده جوج المرات فهادو بجوج واخا رد البال التعميل كنا تنديرو في لي سويت رد البال التعميل ديال لي سويت الين عملنا بالين اكس حيت قلنا تتعاود دونك ممكن نعملو بها بلاصينا هي الين او كاري اكس سور الين اكس موان 3 الين اكس سور الين اكس هادي فهمتيها ما عقدتهاش دابا ملي درنا السامبل ما فهمتهاش قلنا نديرو الاخرى كنا نخدمو بلا سويت قلنا الا عملنا بشي حاجه تنديرو تنقسمو على كلشي ياك هادشي كنا تنديرو لا تنضربو في المقلوب ياك هادشي درت عملت بالين قسمت كلشي على الين قسمت هذا على الين وقسمت هذا على الين الا تلقى 3 وغادي يكون تلقى في الين وحده بجوجهم صحاح الثانيه بس فهمت شنو لا عرف انا عارف ماشي حسن باش كنا نجي طريقه اخرى باش تفهم كنضربوا باش تكون 1 على 3 نديرو 3. الاولانيه فهمتها ln x فاكتور ln x moins 3 égale à 0 فهمتوا هادي équivalent عندنا الضرب فوالا ln x égale à 0 و ln x moins 3 égale à 0 équivalent هاني معاك دغيا حنا باش نقلبوا على x صغير وديك جوج فين هي اكس يساوي هادي راه بيسونس هذا الاس واش ولا اش ولا هو فرقنا ln فوا ln عملتي عملت صافي x égale 1 و اكس يساوي ln x égale à 3 دقة فوالا x égale à 1 ou x égale E puissance 3 e puissance 3 S شحال يكون فيها solution 2 جوج هي واحد 1 e puissance 3 يلا قدوا نتوما لا ديزيام قدوا 10 دغيا 10 اش فيها 10 10 عندنا 2 ln au carré x plus ln x égale à 0 شوف العب لك كتبها هكا خصها تكون بهاد لا فاصون خص يكون عندي ايكال 0 بعدا ايكيفالون شوف يحيى فين غلطتي عملنا ب ln x اش بقى عندي هنا 2 ln x وهنا عندنا بلس 1 دونك هي بلس 1 ايكال 0 ايكيفالون اش عندنا ان برودوي ايكال 0 دونك ln x égale à 0 ou 2 ln x plus 1 égale à 0 هذه المعادله تعرفوا نحلوها قد جيناهم في التمرين في الاول وهذه المعادله تعرفوا نحلوهم
Donc ما خصكمش تغلطوا فيهم نورمالمون. Équivalent x égale à 1 ou 2 ln x égale à moins 1. Équivalent x égale à 1 ou ln x égale à moins 1 sur 2. وحنا علاش نقلبوا على petit x. Équivalent x égale à 1 ou x égale e puissance moins 1 demi. وغادي نجي ندير درناج قسم اس درناهم كاش درنا في القسم اختار انا عارفه أستاذ. تقريبا واخيرا درنا في الكلاس هكا هاي. ودابا غندوزو ليكزارسيس 4 هو اللي مهم دابا اكسيس عاود شوفي معايا هنايا واخا ديجا قلتيها باش ما يتنساش عليك هادشي. بغينا ندير الريزولوسيون ديال x au carré moins 3 grand x plus 2 égale à 0. هاد لي زيكواسيون باش نحلوهم قلنا بدلتا. دائما بالكم x au carré هو اكبر اس في ليكواسيون وكانت بولينوم تنحلوها بدلتا. تنحط بوتي تا بوتي بي بوتي سي. شنو بوتي تا صار اكس واحد العدد اللي نضرب في اكس اس 2 1. اشنو بوتي بي تا وناقص العدد هو العدد اللي مضروب في اكس. بوتي سي هو اللي ما لا سكت حاجه 2 دلتا تقدر خربقه ولا موان 4 اس. لا ماشي خبر تقلب نتايا صافي باين هادشي. موان 3 au carré moins 4 fois a اللي هي 1 fois c اللي هي 2. عفاكم هادشي كالكولاتريس شحال عطاكم واحد ياك ها هي. شوفوا هنا فينا بلا باش ما نسيش. شوف عفاكم هنا باش ما تنساوش. اون فوا لقى دلتا بوزيتيف شحال عندنا من سوليسيون قلنا 2. ممكن نكتبوا x1 ايغال زيرو يا اوكي لا عندها اون سوليسيون سالبة سالبه إلا يا اوكين سوليسيون. واخا رطب هنا ممكن نكتب x1 ايغال x2 ايغال. شوفي اجي الا درت x ايغال الا درت x ما درت لا x1 لا x2 تندير او هنايا او x ايغال صافي. قلنا هنا 2a موان b قلنا هنا بلس غاسين دلتا موان غاسين دلتا. وتنعوض اشنو هي موان بي. هي بي تنقلب ليه الاشاره. كان موان تيولي بلس كان بلس تيولي موان. دونك هي 3 بلس غاسين دو 1 sur 2 fois 1 غادي تاهي ايغال 3 موان غاسين دو 1 sur 2 fois 1. عافاكم هنا ما تحسبوش بدماغكم. كالكولاتريس هنا 2 هنا 1. قال لك résoudre l'équation S 1 2. سالنا l'équation الاولانيه ها فين حلتو نتوما. لا كيسيون 2 قال لك déduire les solutions. ماشي الضروري نكتبوا ديك الفراز هنايا بيس لا داكشي شفتوه لا باقي خدام ماشي هذا الشيء خليكم باش تفرجوا فيه. خصكم تفرجوا في هادشي الله يرضي عليكم. هاد لاسيونس ما خصهاش تبقى نتاعكم تمشيو اليوم ما كرهتش انا اليوم تعاودوا هادشي. شوف اليوم تشوف غير هكا دغيا 17 دقيقه دغيا بغا دوز ولا 20 ولا 30 دغيا داكشي بغا يدوز. من بعد غدا تقعدوا تعاودوها وتقراوها ورقاو ستيل صافي. عافاكم شوفوا هنايا 2 قال لك اون ديدوير لي سوليوشن. اش اون ديدوير هي تنستنتج. دونك ا بارتير دو ريزولتا ديال ليكواسيون الاولانيه خصنا نخرجوا لي سوليوشن ديال هاد ليكواسيون. فهمتيها بلا؟ اش هي ليكواسيون؟ هي ln au carré x moins 3 ln petit x plus 2 égale à 0. اش هي لا ريمارك اللي عندي هنا؟ هي ديك الاولى الا ردتوا البال هاد ليكواسيون اش ندير؟ بس ممكن ترجع منها تجي ممكن اش نلاحظ هنايا عندي هنا x au carré هنا ln au carré x يعني بحال قلنا ln x au carré. هنا عندنا moins 3x moins 3 ln x plus 2 plus. واش ما تبالكمش ان هاد ليكواسيون بحال هادي اش هي العلاقه بيناتهم؟ هاد ln دو x في بلاصه x. دونك اش غندير؟ نبدل ln ب x. كاينه ولا لا؟ كاش بينا نديرو بينا نبدلو ln ب x بلا باين لي كاش درنا ولا لا؟ يلا هاد الكلمه تاع بينا نبدلو ماشي نقولوا لهم اون بوز. هادي كنبدلو هي اون بوز هنا ابلا غران اكس ايغال ln اكس. دونك الا بدلت هاد ln اكس بدلتها بغران اكس اش بيطلع؟ عندنا ديك الاولى باتولي فوالا. الوغ هاد ليكواسيون او devient اش بغيتولي هاد ليكواسيون هي اكس او كاري حيت اكس هو ln اكس ياك موان question 3x plus 2 égale moins 3x نكتبها هنا moins 3 grand x plus 2 égale à 0. كاينه ولا لا؟ هاد ليكواسيون ولات هي هادي. وهاد ليكواسيون ديجا فهمتي زعما ولا ما فهمتيش؟
واش نشرح نقول لي انت تقول لي واخا هو خدام نعم نوري اكس الاخر اش من اكس اخر بدلنا الين بكونت اكس واش فهمتوني هاد ليكواسيون ردوا البال هاد ليكواسيون حليناها في لا كيسيون 1 اش هما لي سوليسيون لقينا x au carré moins 3x plus 2 égale à 0 فهمت الا كان x égale à 1 او لا الا كان x égale à 2 هي هادي لي سوليسيون ديال ليكواسيون ياك هادشي اللي قلنا ايكيفالون دونك فهمت هادي تسوى 0 الا كان grand x égale à قلنا 1 ou grand x égale à 2 واش فهمتوا هادشي بلا انت بالخصوص اللي قلتي ما فهمتيش باين ولا ما باينش كاين دا كيسيون صافي اش هي غران اكس قلنا حنا علاش نقلبوا في هاد ليكواسيون او نقلبوا على بوتيت اكس دونك هنا مازال ما جاوبناش الا بغينا نرجعوا للبوتيت اكس اش خاصنا الين خاصنا نرجعوا الين لا واخا لا واخا انا بلا فهمتي مغدي واخا يلا واخا يسالي ورا لي انت غران اكس انت بين الله يعزيك الين بوتيت اكس ايغال 1 او الين بوتيت اكس ايغال 2 حيدنا الين باش نرجعوا لهادي حيت ديجا عندنا سوليسيون ديالها دابا بحال هكا تسهلنا هادي بهذه الطريقه واش فهمتوني شي صح هذا راه 260% صحيح حتى وريك باش تجاوب حيت ياك ما تلفتي الين ديال بوتيت اكس ايغال حنا اش نقلبوا على بوتيت اكس هو اش اكس ايغال او اري لا والله تا طاري شوف اري شوف تنقلبوا على بوتيت اكس اكس ايغال او بويسونس 1 او بوتيت اكس ايغال او بويسونس 2 الا بغينا نديروا الريزوليسيون قلنا هاد ليكواسيون او فيها بوتيت اكس تنقلبوا على لقينا ولا ما لقيناش دونك واش جاوبنا دونك اس او او بويسونس 2 يلا قادتوا ليا ليكزارسيس 5 بحالو هنا بغينا نبينوا ان شحال 3x plus 2 grand x facteur شحال x moins 1 égale قلنا شحال 3x au carré moins x moins 2 خصنا نفيريفيو كو هادشي تيسوى هادشي قلت لكم شو امين الله يرزقك انت معايا بلا ما تعاود تشوف في الضربات قلنا لك مونطري كو شي حاجه تسوى شي حاجه خصنا نبداو من الاول من هنا ولا من هنا نبداو من هذا الطرف نوصلوا لهذا الطرف اولا نبداو من هذا الطرف نوصلوا لهذا الطرف اشنو اسهل طرف اللي غادي نبدا به ونشر تعميله صعيب هنايا صافي اون كي تنجاوب اون 3 grand x غادي ندير هكا اون 3 grand x plus 2 facteur x moins 1 égale 3x fois x, il y a 3x au carré, 3x fois moins 1, il y a moins 3 grand x, plus 2 fois x, il y a plus 2x, moins 2. Yak 3x au carré, je vais simplifier. Yak 3 grand x au carré, moins 3x plus 2, il y a moins x, moins 2. سؤال خبتي هذا تلقاو على نص نقطة ولا هذا تحطوا على نص نقطة بحال هادشي والله. La question 2. La question 2, résoudre dans 0 plus l'infini l'équation E. Allez bien dire la résolution d'elle. ln 3ln au carré 3ln au carré petit x moins 3 ln x moins 2 égale à 0. لا moins ln de x moins ln x. Ça fait bien هادشي. كنا كتعندنا صافي 3 سوايع في النهار. حنا ما كرهناش ولكن يلا انتبهوا معايا هنا اش قلنا هنا قلنا ان هاد ليكواسيون شوفي قلنا ان هاد ليكواسيون هي هادي تقريبا هي ولا لا هي باش يبقى له فيل ردوا البال تيبان لنا ان بحال هذا كاين ولا لا اش بغينا نديرو اون بوز ها فين كاين لا ديفيرونس غنديرو اون بوز عادي ولكن هنا نديرو دلتا واخا لا ما نديروش دلتا اون بوز غران اكس ايغال ln petit x alors E devient H 3 grand X au carré moins grand X moins 2 égale à 0. نورمال غادي نقدر نحلوها بدلتا الا بغينا الا جاوبنا بدلتا راه ماشي خطا فهمتيني ماشي خطا ولكن هاد لا كيسيون علاش في نظركم نتوما درناها هادشي ايغال 0 اشنو هي 3 x au carré moins x égale moins 2 هي اش شحال تسوى شوف هنا بلا 3 x au carré moins x moins 2 هي هادي دونك نبدلها دونك هي 3 grand x plus 2 facteur x moins 1 égale à 0 كاينه ولا لا غندير هاديك اولى هاديك علاش غنديرو دلتا ياك فهمتيني عطينا 3 grand x plus 2 égale à 0 ou
grand x moins 1 égale à 0. فهمتي فين؟ بحال علاش نعرف الطريقه من غير دابا. طريقه اخرى من غير دلتا الا عاونونا هما بهاد لا كيسيون. هادي سهل. ايكيفالون شوف هنا. بحال اللي كتعوض. فوالا 3 grand x égale بالك هذا راه شي. يحيى. ولا رومبلاسينا. نقدروا حنا نعملوا الراس. ولكن كي بغيتي تعملها بدلتا الا بغيتي تعملها خصك تحل المعادله بدلتا. دونك على حسب هما لا سيتوياسيون اللي عطاوكم الا عطاوكم النشر دونك راه بتخدم بالتعميل. قال لك غيزودغ بتخدموا ou grand x égale à 1. هاني معاك دغيا. Donc 3 grand x égale moins 2 sur 3 ou grand x égale à 1. ياك اشنو grand x قلنا هو ln x. ln petit x égale à moins 2 tiers ou ln petit x égale à 1. Ça va? Équivalent petit x égale e puissance moins 2 sur 3 ou x égale à e. ها هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون. اش بان لك؟ شي صغير اش باغي تعاود؟